الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إخواني أخواتي متتبعي قناة الإعلاميات لتعلم المكتبيات، مرحبا بكم في درس من سلسلة دروس قناة الإعلاميات لتعلم المكتبيات. درس اليوم غادي يكون هو لا كرياسيون دو فورميلار. دونك لا كرياسيون دو فورميلار إلا بغينا نكريو يعني هاد الفورميلار هذا دو مايكروسوفت وورد، عندنا جوج ديال الطرق. الطريقه الاولى يعني كنمشي كنسيزي بالكلافيي لو نو تحت منه لو برينون لادريس سيتياسيون فاميليال لي ديبلوم لا دات دو نيسانس اكسيتيرا. دونك هادو سو سون دي كيسيون وبيا كنسميوه لو كيستيونير يعني الاستماره وبيا التساؤل. دونك نقدر يعني نكري هاد لي شون واحد تحت من واحد وكن امبريمي لا فوي ديالي ومن بعد تنعطيها لي بيرسون كيعمروا لي زانفورماسيون ديالهم. هذا حتى هو كيتسمى ان فورميلار ou bien استماره ou bien كيستيونير. اليوم حنا بغينا نشوفوا واحد الطريقه ديال لا كرياسيون دو فورميلار، مي لو فورميلار اللي غنشوفوا يعني سميتو فورميلار انفورماتيزي. يعني نقدر او بيان المفهوم من هاد لا كرياسيون ديال هاد الفورميلار يعني غنكريو في لا ماشين وغادي نعمروا لي زانفورماسيون دون لا ماشين ونامبريميو لي زانفورماسيون ومن بعد ننتقل وغادي ناخذ اوترو يعني اوترو انفورماسيون وغنبدا نسيزي هاد لي زانفورماسيون في هاد لو فورميلار هذا، وهنا غادي نكون حصلت على هاد لو فورميلار كي سابيل فورميلار انفورماتيزي. ولكن شنو هو المقصود من ان فورميلار انفورماتيزي؟ ملي كنبغيو نكريو وبيا الا خصنا وبيا الا تعطانا واحد لو طرافاي يعني على اساس انه خصنا نكريو واحد الفورميلار، من الاحسن نديروه انفورماتيزي. يعني ملي كنقولوا انفورماتيزي بيان سور يعني كيكون عندي لو شوا باش يعني ناكتيفي لا سيكوريتي ديال هاد الفورميلار هذا. يعني الكيرسور ما كيبقى يتحط يعني في حتى شي اونبلاسمون زائد كنكري دي شون تكست où je dois saisir par exemple le nom, le prénom, la date de naissance etc. دونك هاد لي شون هادو يعني حتى هما كيكونوا يعني ليميتي وكتكون عندهم واحد لا ميزون فورم كو سوسوا ماجيسكول مينيسكول بروميير لتر دي مو اون ماجيسكول. زائد عاوتاني عندنا لو شوا باش نكريو لي كازا كوشي بحال دابا باغ اكزومبل لا سيتياسيون فاميليال. دونك هنا كنعرفوا بان لي سيتياسيون فاميليال كاين سيليباتير كاين ماريي كاين ديفورسي كاين فوف اكسيتيرا. دونك هنا كنحاول ما امكن كنكوشي غير لا كازا كوشي بيان سور يعني كتولي عندي واحد الكوشمون في هذاك في هذيك لا سيتياسيون فاميليال كو سوسوا ماريي او بيان سيليباتير. عندنا اوسي لي ليست دي رولونت. هاد لي ليست دي رولونت حتى هما سون نيسيسير كوم باغ اكزومبل ملي كتكون عندنا واحد لا ليست دو شوا و بيان واحد لا ليست ديال الاختيارات باغ اكزومبل ليو دو نيسانس. يعني كنعرفوا بان لي ليو دو نيسانس كاينه كازا فاس اكادير طنجي. دونك هنا كنحاول ما امكن كنكريو واحد لا ليست دي رولونت. هذيك لا ليست دي رولونت كنعمرها بلي فيل وبيان سور كنبدا غير كنضغط على لا فيل كي كونسيرنون كي كونسيرن هاد لا بيرسون هادي يعني او بيان لو ليو ديال لا نيسانس ديالو ولا كتابليكا في الفورميلار اوتوماتيكمون. اي دونك غادي نشوفوا ماتنون لا كرياسيون ديال لو فورميلار انفورماتيزي بهاد لي 3 زوبسيون اللي هما ليست دي رولونت لي كازا كوشي اي لي شون تكست. دونك بقاو معايا. دونك على بركه الله غنبداو لا كرياسيون ديال لو فورميلار ديالنا ماتنون. مي اول حاجه اللي كيخصنا ننتبهوا ليها هي واحد المساله كتكون هنايا عندي واحد لو موني كي سابيل ديفلوبور. دونك هذيك ديفلوبور دونك هنايا ما طالعاش عندي. دونك هنا اول حاجه كنقوموا بها وهو كيخصنا نمشيو نكريو هذيك ديفلوبور ومن بعد كنمشي كنكريو واحد الكيسيونير على هذا الشكل يعني غير بلا سيزي ديال الوورد عادي. دونك بليس واحد اون بتيت ميزون فورم. دونك بور لانستون حنا باقي ما خدمناش لو فورميلار. دونك كنمشيو لهاد لو فولي اوفيس كنمشيو هنايا اوبسيون وورد. ملي كنمشيو اوبسيون وورد هنايا كنكليكي على ستاندار ابري كنكوشي هاد لا كازا كوشي كي سابيل افيشي لونغلي ديفلوبور دون لو ريبون. اوكي فوالا. دونك هنايا كطلع عندي هاد ديفلوبور هذا. ملي كنمشي كنكليكي دونك هنايا عندي كونترول وكنمشيو ميتنو لهاد الاوتي. حنا بور لو فورميلار غادي نخدمو بهاد لو شون كي سابيل ابي. هذا الشون تكست هادي كازا كوشي بور كوشي اون بون ريبونس. هنا لا ليست دي رولون. دونك هادو هما ثلاثه ديال لي زوبسيون اللي غادي نشتغلوا بهم. دونك هنايا لو نو اي لو برينون. دونك هنا غادي ناخذوا ان شون تكست وغادي نجي هنايا بالنسبه لهاد لو شون هذا غادي نطبق عليه واحد لي زوبسيون.
هنا السيستم تيقول لك يعني تكست باغ ديفو. اشنو كنقصدو بتكست باغ ديفو؟ يعني كيقول السيستم يعني يعطينا واحد الكلمه اللي غتبقى يعني كتافيشا اوتوماتيكمون يعني قبل ما تبدا لا سيزي في الفورميلير. فوالا دونك هنا غادي نجيو غادي نكتبو باغ اكزومبل قناه الاعلاميات لتعلم المكتبيات. بامكانكم يعني تكتبوا نيمبورت كوا. هنا لا لونغور ماكسيمال. دونك هنا لا لونغور ماكسيمال عندنا غادي ناخذوا باغ اكزومبل 20. هاد 20 سي كوا 20؟ دونك هو العدد ديال لي كاركتير اللي غادي نسيزي في هاد نو اي برينون. هنا لا ميزون فورم نو زافون ماجيسكول دونك جو في اوكي. هنا السيستم كيقول لك لا لونغور ماكسيمال دو اتر سيبيريور او ايغال ا لونغور دي تكست باغ ديفو. قال لك هنايا 30. دونك فوالا سي بون. هنا قال لك يعني خاص هاد لو شون اللي درنا هنايا اللي حنا درنا 20 خاص نورمالمون على الاقل يكون يعني قد لو شون اللي كتبنا هنايا. دونك هنا اما 31 واما 32. اوكي. غادي نجيو ماتنون بوغ لادريس. دونك حتى لادريس حتى هي غادي ناخذوها ان شون تكست. دونك نمشيو للديفلوبور غادي ناخذو ان شون تكست بنفس الطريقه. دونك هنايا بلا ما نبقاو نضيعوا الوقت في نكتبوا فيك التكست باغ ديفو. دونك هنا باغ اكزومبل 20 هنايا ماجيسكول. دونك هنايا عندنا ماجيسكول مينيسكول بروميير ليتر دي مو اون ماجيسكول. دونك حنا غادي نخدموا بالماجيسكول. اوكي. لا ميم شوز التليفون حتى هو لا ميم شوز. هنا بالنسبه لا ميزون فورم ما غناخذوا والو لانه غيكون عندنا غير دي شيفر نيميريك باغ اكزومبل 10 ديال الارقام. الايميل لا ميم شوز. دونك حتى هو غيكون عندي ان شون تكست دونك ا بي. دونك هنايا ماجيسكول باغ اكزومبل 20. اوكي. فوالا ماتنون نيفو سكولير حتى هو غيكون عندي ان شون تكست لا ميم شوز. دونك بنفس الطريقه لا ميزون فورم توجور اون ماجيسكول. دونك هنا لونغور ماكسيمال باغ اكزومبل 20 تقدر دير 30 40. فوالا دونك هنا ماتنون بالنسبه لا دات دو نيسونس حنا كنعرفوا دات دو نيسونس فيها لو جور لو موا اي لاني. فوالا دونك هنايا غادي ناخذوا اون ليست دي رولونج. هانتوما غادي تشوفوا معايا هاد الدور ديال لا ليست دي رولونج. دونك هنا كنجي كنكليكي على ليست دي رولونج. غادي نجي ماتنون قدام موا لا ميم شوز ليست دي رولونج وقدام اني لا ميم شوز. دونك هنايا انيولي هنا ليست دي رولونج. فوالا دونك هنا غادي نقصوا شي شويه من داك ليسباس. فوالا دونك هنايا اسباس. فوالا ماتنون غادي نمشي هنايا لو جور دوبل كليكي وغنبدا نسيزي في لي جور. دونك لو 1 entrée 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. دونك حنا دونك حنا بالنسبه لنا غادي نبقاو خدامين حتى لو 31. اوكي. هنا لا ميم شوز بور لو موا. دونك هنا غادي نكتبوا باغ اكزومبل غنبداو بلو موا جانفيي entrée février mars avril mai juin juillet août septembre. Voilà donc نتوما غادي نتكملوا اكتوبر نوفمبر ديسمبر. اوكي. لا ميم شوز ماتنون بور لي زاني. حنا غادي ناخذوا لي زاني ابتداء من 2006. دونك باردون 2006 entrée. دونك 2005 2004 2003 2002 2001 2000. دونك نتوما غادي تكملوا على حسب دونك نتوما غادي تكملوا على حسب يعني لي دات دو نيسونس. دونك حتى باغ اكزومبل 1989 اكسيتيرا. دونك اوكي. فوالا دونك هنايا ليو دو نيسونس لا ميم شوز غادي ناخذو بالنسبه ليو دو نيسونس. دونك هنا غادي يكون عندنا دي فيل غادي ناخذو لا ميم شوز اي ليست دي رولونج. فوالا ماتنون جو طاب كازا فاس اكادير مراكش طنجة ستات دونك الجديدة. et voilà donc je fais ok maintenant. Donc هنا pour la situation familiale bien sûr كنعرفوا بانه كاينين 3 situation familiale للاغلبيه. دونك بلا ما نتكلموا على veuf. دونك كاين célibataire marié et divorcé. دونك هنا غادي نديرو دي كازا كوشي pour cocher que la bonne réponse.
Donc غادي نمشيو maintenant ici غادي ناخذوا case à cocher. La même chose ici, case à cocher. Et devoir aussi une case à cocher. Donc هنا غادي نقصوا شويه من ليسباس باش يجينا في نفس السطر. فوالا. دونك هنا غادي نقوموا غير بواحد اون بتيت ميزون فورم باغ اكزومبل. دونك هنا غادي نجي غنسيليكسيوني هاد لو شون هذا اللي هو بالكري. غنمشيو ميتنون لاكوي. دونك هذا غير في دونك غير سي اون ميزون فورم ني با بلوس pour donner un décor. Donc ici غادي نمشيو ناخذوا un autre couleur par exemple. La même chose ici. هنايا les cases à cocher نعطيهم un autre couleur par exemple. Et voilà, c'est bon. دونك هنايا كنكون يعني تقريبا قد دونك هنا كنكون دابا تقريبا كملنا يعني لو طرافاي و بيان ديكلاراسيون ديال هاد لي شون تكست لي ستيغولونت لي كازا كوشي. دابا غادي نبدا نتيستي في الفورميلار ديالي. اذا بوغ تيستي لو فورميلار القاعده كتقول كي خاصنا ولا بدا من ندير لا بروتيكسيون لهاد الفورميلار هذا. اذا كيفاش غنصايب هاد البروتيكسيون؟ كنمشي هنايا للديفلوبور. دونك هنا عندنا بروتيجي لو دوكيمون. كنضغط ici maintenant كنمشي كناخذ restreindre la mise en forme et la modification. Donc كنضغط maintenant ici هنا كناخذوا هاد autoriser يعني restriction de modification autoriser uniquement ce type. donc هنا غادي نديرو remplissage. كنكليكو في هاد الفليش هذا كناخذوا remplissage de formulaire يعني غنصايب لا بروتيكسيون هاد الفورميلار هذا ولكن مسموح غير الغومبليساج ديال الفورميلار. يعني عندي الحق نكتب فقط لي زانفورماسيون في الفورميلار ولكن ما يمكنش لينا نعدو شي حاجه في هاد الفيش ديال الغونسينيومون او بيان في هاد لي كيسيون. دونك حتى شي حاجه ما كيبقى عندك الحق يعني تحط فيها الكيرسور او بيان تمسح او بيان تصايب اون ميزون فورم. هنا كدير اكتيفي لا بروتيكسيون بيان سور. هنا غنطابي واحد لو مود باس باغ اكزومبل ا هنا كتعاود الكونفيرماسيون ديال المود باس ديالك ا فوالا. ميتنون ها لا بروتيكسيون ميتنون سا مارش بيان. دونك كنحط الكيرسور ميتنون ديالي انا هنايا كنجي باغ اكزومبل هنايا. دونك كنحطو الكيرسور و كنبدا كنسيزي في les informations ديالي. Par exemple, le nom et le prénom, donc c'est Adil Legouar. ولكن regardez bien maintenant. donc هنا انا باقي كنسيزي maintenant لو شون ولا ليميتي يعني مابقاش كي عندك الحق تولي يعني تسيزي اكثر من داك الكاركتير اللي كنا ديجا درنا. هنا لا ميم شوز بوغ لادريس. دونك هنايا راه امبوسيبل ما كيديباسيش داك العدد ديال لادريس اللي انت حددتي ليه. تليفون فوالا دونك 0 6 66 88 04 00. دونك روغاردي 10 عطيتو دونك كيسيزيك 10 ديال الارقام وكيحبس ما تيبقاش يعني كيعطيك اكثر من العدد اللي انت ديكلاريتي لي اروباسك. دونك هنايا باغ اكزومبل عادل بوين فورماسيون 2020 اروباسك جيميل. دونك لاحظوا معايا دونك هنا ما تيكملش لينا. دونك نتوما ديك الساعات ملي كتكونوا يعني خدامين بروفيسيونيل بيان سور كتاخذوا بعين الاعتبار هاد الامور هذا باش ما تبقاوش في هذا الخطا هذا. نتوما ما غتخسروا والو غديكلاريو يعني 60 او بيان 70 ديال لي كاركتير. دونك هنا نيفو سكولير باغ اكزومبل ليسونس فوالا. دونك ميتنون هنايا دات نيسونس بوغ لو جور غادي نضغط روغاردي بيان كطلع ليا لا ليست ديغولونت على هذا الشكل هذا فوالا. دونك ناخذوا باغ اكزومبل 10 لو موا ماي دونك لاني سي 2000 فوالا. دونك هاد لا ليست ديغولونت هذا هو الدور ديالها ميتنون. لاحظوا معايا يعني كلشي كيولي انفورماتيزي. دونك جابيت ا لا فيل j'habite à la ville Casablanca voilà. Et maintenant je suis célibataire. Si je suis pas célibataire donc marié voilà. donc je coche marié. الا بغينا نحيدو ميتنون لاكتيفاسيون ديال لو فورميلار كنجيو لهنايا دونك ديزاكتيفي لا بروتيكسيون. كنعاود نطابي لو مود باس اوكي. دونك كيولي عندي لو شون ديالي يعني كيف ما كان في الاول. كنزيد باغ اكزومبل ندخل هنايا ونعدل. دونك الا بغينا نعدلو باغ اكزومبل هنايا نديرو باغ اكزومبل على هذا الشكل هذا فوالا. ميتنون كنمشي كنقول ليه اكتيفي لا بروتيكسيون دونك عاود اوكي فوالا. نكتب ميتنون الايميل ديالي كوريكت على هذا الشكل اي فوالا.
دونك كان اخواني اخواتي، هذا درس كيتعلق يعني بالفورميلار، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم وتبداو تخدموا به في لافي بروفيسيونيل ديالكم. السلام عليكم.